البال الاخوان اللي كيصيفطوا les cartes nationales، ها من هبه ودب، راه la carte nationale ماشي لعبه. شوفوا الاخوان، اي واحد كيقول لك صيفط لي سلعه ونصيفط لك virement bancaire وتيوريك شي virement bancaire ديال شي بنك على اساس راه دوز لك ال virement bancaire وتيوريك la carte nationale، هذيك la carte nationale تتكون هي مشفوره. راه اولا غير باش نكونوا واضحين، راه حتى في القانون راه ممنوع على شي واحد ياخذ les cartes nationales ديال عباد الله، راه قانونيا ممنوعه. راه ممنوع تقول لبنادم صيفط لي la carte nationale. la carte nationale ما كنصيفطوهاش من كان، و la carte nationale ممنوع عند شي واحد يكون عنده les cartes nationales ديال عباد الله، راه في القانون ممنوع. ثانيا، شي وحدين كيديروا معاك البيع والشراء وكيبداو يحطوا لك شي اجهزة اللي بثمن رخيص بزاف ولا ويقول لك صيفط لي la carte nationale، هذيك la carte nationale كيستغلوها في النصب على عباد الله. قال لك اودي راه تعطيك carte nationale وهميه، هذيك راه ماشي carte nationale وهميه، هذيك راه غالبا carte nationale حقيقية ديال واحد السيد حتى هو تشفرات ليه، صيفطها ليه شي واحد، صيفطها لشي واحد شدا كاع تيخدم بها. لهذا ردوا البال الله يرحم لكم الوالدين من les cartes nationales، تبقاوش غلط تصيفطوا في les cartes nationales من كان.